الجهوية، وفي وكذلك منتج في عديد من الإذاعات، وخاصة منها الإذاعة المنتجة وإذاعة قسنطينة الجهوية. Donc notre invité aujourd'hui est professeur Rabah Youssif, prof en psychologie, et aussi un collègue puisqu'il est animateur et producteur surtout d'émissions et de programmes en psychologie et en éducation à la radio télévision algérienne, notamment dans plusieurs radios algériennes locales ou régionales, comme à la radio de El Metija ou bien à la radio régionale de Constantine. قبل كل شيء نرحبوا بالأستاذ رابح. مرحبا بك أستاذ. أستاذنا أنت مختص في علم النفس، وكذلك أنت مختص من جهة أخرى كذلك في الإعلام وفي البرامج الإذاعية الموجهة في هذا الأمر. فإذا عندك تجربة كبيرة في هذا الأمر، فماذا سنتحدث اليوم؟ والله طبعا اليوم راح نتكلم عن طبيعة العمل. لا تفضل يا شيخ على راحتك. باش نبسطوها باش يفهمونا الجميع. ايوه. احنا نضرب شويه على لا ديبرسيون، لان حاب نقول افكار سلبيه باش نفهمونا، باش ما نبقاوش لا ديبرسيون كاين شي حاجه تخوف بزاف وصعيبه، دونك الاكتئاب اللغه العربيه. كاين حاب نقولوا خلينا نتكلم على الافكار السلبيه باش الناس تعرف شنو الاكتئاب. لان كل الاكتئاب نقول هو حاله نفسيه صعيبه تؤدي الى في بعض الحالات الى الحزن، الى المعاناه النفسيه وعدم الاستثمار النشاطات تاعنا والقدرات تاعنا. يعني حنا نعودوا ما نقدروش نخدموا، نعودوا فاشلين، نعودوا ما نعرفوش نرقدوا، لان واحد الافكار في راسنا الدور. هذه الافكار السلبيه هي مثلا عندي علاقه عاطفيه حدث لي فيها مشكل، يعني راح نقول عندي علاقه صار مشكل، دونك العلاقه راحت هذيك البنت ولا راح هذاك الشاب قول لي دركا كيفاه ندير، راحت حياتي سي فيني. دونك توت لا في دوفون موا الي انيكزيستونت، غير موجوده وراني كلش كحل. علاقه الطلاق مثلا في بعض الاحيان، وفاه الولي ما نديرش لو دوي عليه. صحيح، هي حالات يعني متعدده وكثيره في المجتمع، خاصه في وقتنا الحاضر، بل ممكن نسميها حتى مرض العصر الان. اصبح يعني امور عامه، وكثير من الناس يتعرضون لمشكله الاكتئاب، الديبرسيون، الافكار السلبيه، يعني الافكار اللي تجي هكا وتعكر صفو الحياه، وتكون يعني عندها وزن كثير في حياتنا، وتؤدي حتى الى حالات يعني خطيره جدا، تؤدي الى الانتحار، حتى الانتحار. اكيد انها تروح للانتحار. الناس كوندوي ديريكتومون سويسيد، باسكو هنا كاين ان بروبليم اللي هو احنا اون بير كونفيونس، نفقد الثقه تاعنا. اول حاجه نفقد الثقه فينا. هو الانسان المكتئب عاده اللي عنده الافكار السلبيه تلقاها ما عندوش ثقه في نفسه. اول حاجه راحت لي الثقه بالنفس. تاخذ مثال هنا في المارسيليا، حاب نكون كيما حابين يربيوني والديا، نخرج برا نلقى مجموعه كوسموبوليت، مجموعه من السلوكات، يعني حوايج بزاف يديرهم لي جون، ربما تكون متناقضه مع حتى متناقضه مع واش يعطيوني الاولياء تاعي. دونك يصلي سكون ابيل بون فرونسي بروبليم داكولتوراسيون. هذا مشكل في الثقافه. منا ديما كي نخرج نصطدم ديريكتومون، يعني اصطدمت بهذا المشكل. فواش ندير انا؟ مع الوقت تجي على هنا ماشي كيما الاخر، على هنا بابا هذا ما فهمنيش، دونك هذاك ما فهمنيش ومانيش كيما الاخر، نشوف روحي ديمينيزي، نشوف روحي اقل منه، نحس بالنقص معاه، نبقى نفقد الثقه، نبدا نجبد في روحي، نبقى قاعد وحدي ولا جابده روحي بالعقل ننقص الاتصال بالاخر، نعود نحس بروحي في الشلال، نحس بروحي ما كنتش في اللي نبقى نخمم غير وقتها البولدوناج هذيك، يعني هذيك الكره الثلجيه راني في راسي الدور. كيفاه ندير غدوه؟ كنا نهضر مع دوك كيفاه يشوفوني، كي نوقف معاهم كل نهضر يضحكوا عليا، كي نروح للدار ماهوش فاهمني بابا هما. دونك هنا واش يصرالي شويه تيرايونتر لي دو، راني مجبود بيناتهم. كي نعود مجبود بيناتهم راح نعيش الفراغ هذاك وشكون اللي يسيطر؟ تجيني هذيك الافكار السلبيه، لي بونسي هذه بالذات نيجاتيف،
هاد لي بونسي نيجاتيف سون تيل كي مين نوتر بي هما اللي لغموا حياتنا. فهنا نولي انا نفكر قال دوك ما نروح للبلاد ما نقدرش نقعد هنا ما قدرتش نتاقلم. كاين بروبليم دادابتاسيون. دوك البروبليم دادابتاسيون هذيك نقدر نلقى له الحل، بصح انا في اللحظه هذيك ما لقيتش لا سوليسيون. جي با تروفي سوليسيون. واش ندير؟ نروح نخمم جي با دفي. نولي يا اما نروح كي نقول الانتحار مش شرط دو سويسيد نروح نرمي روحي ولا جو برون دي كومبريمي ولا دي ميديكامون. نو الودرا كاين دوطر فورم. كاين لا دروغ سي فورم. كاين نروح نسرق دي فوا دي كات تلقاهم دي كات يروحوا يسرقوا باسكو نعالجوا دي كات كيما يسرق باش يحكموا لا بوليس ولا يتيريو عليه لا بوليس ولا يتيري عليه واحد اخر ولا يضرب واحد يقتلوا. يقول لك باش نتهنى. هو دي فوا تقول هذا إلي اغريسيف عنيف يعني يستعمل القوه. هو اصلا او حب يموت او يروح ليه كانه هو يثير الاخر لو بروفوك باش الاخر يا يقتلوه يا يضربوه باش يتهنى كلام الروح. دونك نشوف لي فورم هادو تاعنا لا فيولونس اكزارسي هذا العنف اللي يستعملوه لي جون تاعنا او يعبر على غضب صح سي فري بصح راهو كره. دونك كيكره يعاود يديرك. جو بو دوني لوتر اكزومبل. دونك نعطي مثال واحد اخر. عندنا لا ديسيبسيون اموروز باسكو لي جون هكا ولا الاولياء يفهمونا باسكو هنا سيرتو هنا طفل يحب وحده ولا طفله تحب واحد ومن بعد قال لا نخليوه ومن بعد يقول كل واحد ما نقدرش نتزوج والاخرى صرا عندي ديسيبسيون ما تفهموش راه. دونك هذيك كي ما تفهمش وهذاك راحوا ما تفهموش ما كاينش كومباتيبيليتي تولي الاخرى تقول بالك هنا شوف لا بونسي نيجاتيف ديالها ما تقولش بالك معليش ديال بروبليم انسولفابل ما نقدرش نحلوه دونك ما نقدرش نمشيو. مي العاطفه تخليها تخمم تقول ونستنى بالك درك يجي وما غلطتش انا زربت شويه واللي يرجع لنفسه. فوالا هذه الافكار السلبيه اللي تعيش وتسيطر عليه. لما تسيطر عليها تقول لك جبا تقول انا بي ما عنديش تقول تاثرها على حتى حياتك كامله. تقول لك انا راح هذا راحت حياتي. الاخر ثاني يقول لك راحت هذه راحت حياتي. اي واحد يروح للالكول واحد يروح السرقه واحد يولي الكذب والاخرى ثاني تولي الكومبونس سكون ابل لا كومبونساسيون لي ميكانيزم ديفونس دو موا يعني وسائل الدفاع النفسيه اللي هي السرقه الهروب من البيت ما نشوفش روحي خلاص يعني انا جي دوني سا كوم اكزومبل تبع حتى يفهمونا برك. صح يعني هي منيح كمقدمه لهذا الامر. وصحيح انك تعرضت لهذه المشاكل خاصه اللي تعرضوا لها كثير من الناس هنا في فرنسا يعني في هذا في موقعهم هم مهاجرين يعني فيكون عندهم مزيج من العقليات والثقافيات اللي تكون عاده مش متاقلمه مع بعض ومتناقضه فتؤدي الى حالات من الافكار السلبيه وكذلك من هذا الاكتئاب. احنا بعد هذه المقدمه ربما نرجع اكثر بالتفصيل لهذا الموضوع وبهذا هذه الاعراض خاصه سنتعرض للاعراض وايش هي السلوكيات اللي واجب انتهاجها حتى نحلوا هذه الاكتئابات والافكار السلبيه اللي تاثر على حياه الانسان من الناحيه النفسيه. مستمعينا الكرام ناخذ معكم فاصل قبل الاذان ثم نعود بعد الاذان معكم فابقوا معنا.